ثغوسا قلا نخس أنو تلاي فلاس الدور ثايا في كلتايا انت ايغر الرشنغ وغالن وضغران ارع وضغران ارع يعني برا البروغرام الزمان الكتاب لا ليكتور القراءة الرفوف ان خامن ديال المكتبات ذيك خامن تشورن ما نروح يغرباز الرفوف تشورن بصح يون لا يسعى النيث نيغ اديخس لفغي باش هذه غرا فغاوسا يعني لان مانس فلاس والنثلاي اذن نجيون النغ اديوسين باش غنوشن افوذ ايجرز سيسن ثاموسنا وثاقلان هتارو الزمامات قرناس جيناد نادية عبد اللي الزول فلام الزول وغرناغ سوق غير وايض يج سقوذنا قسهم من سيدلس ماس ارزقي الزول فلاك الزول هم كثلي ذا ماس ارزقي لا بس الحمد لله ايجوجيل كنا نربي لاباس ارزقي ايجوجيل انصوفي السون دي ثيكلتايا ونبدو ستموسنا وثنا قلان من كل اسقواس تسدي باش تفسر الزمامه في النس وكل اسقواس تاوي نغد اثرار اسم النس ناديه جيناد عبد اللي تمطوث يتارون الزمامات تارو إضريسن يعني أفكا ثم دورة النس يضريسن ونقاد نتغاوسيوين هتجيهنت وتبان باللي تمطوث يعني سقمتون الكاهنة بفضل من سومر الزول في اللام أشوى التاني ديال الفورستايا الزول أكما سانتومي السنير يقول لك تحسيس الناس في اللوان ثلويتاكي ثفاث السيرم السنة الزول يقومتنا غاسك يقوجيل السنة مرحبا يسك الزول في الويتاقينيا السنة كنت غادي تحسيسن مرحبا يسك ما سرزقيف كان غداوال ديال الفورستايا الخصوص دي راه نتمدوكل تموسان يعني يعدان مسا جيناد نادية عبد اللي اذن ارزقي ايجوجيل بارك الله فيك جيناد تكتب تارو تكتبين شحال من كل مرة تكتب ذن كذا مزور انت غارن لكن القراءة تكتب النظام وفيغ باللي ذي الحاجة العالي ذي الحاجة اللي قنسيلي سو لو مارشي دو ليفر ذاين يعني مزيانا بور باش يعني هذه يغالي شي تساونت أن يعجب القراية نص فاقيت كتابين. تنمير ثماس رزقيا نبدو يذم ماس نادية نكوني نوفا تيتر ليميسيون استعراب الكتاب الرفوف الرفي تشور مي يون لا يسعى المهمة اني يسعى ازال اني غادي في كازال الكتاب ايغر ولان يوذان ولان في الكتاب ايغر كميني تكتب التاروذ الزمامات اسفرا ايغر ولاش الهمه ويكتاب بون نت ذا الصح ذا ولا الهاني دنيا البروبليم نكون المشكل كلاني ثمرتنا الجزائر راش الجزائر كنا قارن وحملنا راه ضغرن وحملنا راه ديجا لان نت ليديكاسيون مولان سيتادير مولان السن ونربنا راه باش كنا ضغرن انفورسين باش كنا ضغران تكتفنا ضغران كذا انت شو ولا البروبليم مقران كنا ليديكاسيون ناسيونال ناديرنت محسوب لو امبوز با اسنف كنت كتبت سيت كتبت كاع تصغرب تيك اسمنا او مو تيك شهر تيك شهر اسنف كنت كتبت اتغران نبضنا ليكول اسن بوزيني كاسيون اسن اشو قلني تكتب تاكيا اشو تفهمي تكتب تاكيا اشو تغرام اشو تفهم مديس مي سيك المشكله مقندرت ليديكاسيون هذا كاين سنت الا ان رول ا جوي لو لا كاين سواء قلا يمكن كم تبي دو كومبيتونس ماس رزقي كتشني يعني سمد استغاوسيوين نيذلس ومن كلاس يعني سعيد اكيود سعيد الوقت تواليد لي بيبليوتيك دي سيرتو دي الجزائر ثم النغث وتوالي ذيك بردان يعني يون لا يرفض ذوك فوس النس الزمام يون لا يرفض اضريس وانتو تلاقيها في المترو نيغ التران نيغ مام الترونسبور لي زونيفرسيتار كل قنن مزوغ النسنس لي زيكوتور بدنا هكا دي ستاتيو يون لا يغرى كيس كي سباس اشو غنيوغن
D'abord, la lecture, je ne suis pas tout à fait d'accord avec ce que dit جناد. تناد باللي إلا قيمة ولانا دعونا السيفنا في الرونسن هذا غران نكوني مولانا وغرينا راه ماضي وغرينا راه عمشتيني مولانيش من تساثة من كيني اي بورتون لا نقار نتنادي في كتوبين شفيغ مام شي المارشون طابات تنوز تكتبين تي قديمين نتاغي انت دير وقتني ساعه 10 دروس ساعه 20 دورو وقتني 100 فرنك et pourtant c'est des vieux livres نخدمها كنخدمنا كوياض je crois que c'est un problème de société الوقتني مدن فوذن ثموسني يرنا ماث ولد ذاك اللي خدم ذا فلاح وخدم يمكن بابا il était cuisinier يمكن encore ça va يفرش يطوح يطبيع Ithmourth pourtant. Ithmourth déjà à l'époque du temps de la France, il était déjà cuisinier chez les Français. Donc c'est une question d'environnement aussi, c'est très important. يعني عندي تعيشي بنادم ونبغى نعدي سني نمدن نخدم خير مولانا نخدم خير مولانا. Évidemment j'ai le regret de dire la cour غرباز الوقت النين غادي جا les années 60-70 ولي العباره الدوري نسكن يواثر الحال خاطر يزمر غينكوراجي خير باكني يزمر بون الوقت النين ونزمر على سنين يغير خاطر إما يكفى القرا إما الجزائر الزوجات ديما نيس ما عريش مي نورا بلي تكمل لكن ولك وراونا كايني باغ اكزومبل ان 70 سميت بوغ لا سيزيام جيتي تواخذ مع اكثر فرانسيست يعني تعرف كمل عاكني شغل زور قرق هذا كان قارن سقويليت استمارة خدمة لو موان ستيزيت مليح بورتون جيتي بون اللي هي ولا استعرفت يعني يكون استعرفت يكون تدول تاكي استعرفت زعما تيجي مسليها مليح استعرفت اكثر سقويليت اكثر تروميد ولكن لا ولي صارفت توجيه لكن واث الحال الوقت ني باش انا زازات ثورة نخدم دياغنوستيك نجمست مزيغ ثانيني اقوصي نقوصي ما نقل ايغر زيهني مدام جينات زيهن لا المزايزه ما نزرى ذا كتاب ثغري ونتر في كيدا يا جماعه ذا كتاب ثين ما ولاش نخدم ادنا يصور دين باش ادنا ذا كتاب ثدنسخ ذا كتاب مين لا المعنده المزايزه ومذن كل بغانا ذوضن بيسك السول يعني افري ذيلان كان باش هذا يعوض ومذن تاذ الغرايه ولا شي بردان يلوين ولا شي بردان ينظن امثوره قلي وقلب نو من جوستومون كنا اني دينك مثلا يقولي الصغير ومثلا الصغير انك سي با داكور اي شوف سي با داكور كنا حاسين الوقت الناس صاحي مولانا غيغرانا راه يمتنا غرانا راه مي كوني دريا نحمل نفهم نسعى البغا اني موتيفي يفوك انغار اي غار باسكو ماشي يثقال زكنيا نكوغري غارة كيما فوق تغرر هذا alors تولي مدان هكا ثانيا ثم داك كتب تاخذ كتاب انت تكتب كتاب سي فغي ممكن ساعه دريمان وساعه سي تاع الناس اللي كيسعى شي دريمان يدي تاخذ كتابين مي يمكن سوا تجاتي سوا سي تون كاماراد دو كلاسنا هذا كتاب تدور كنا فوالا اون في تو يعني بور كومبروندر ان كل شيء Au lieu de ça, il y a l'école. L'école nous impose de lire. C'est qu'il a écrit Victor Hugo, il a Mouloud Ferraon, il a coupé soit les écrivains algériens, les écrivains étrangers. Mais, nous sommes de l'Occident, il a cool chien.
Les كتابين ساعة des écrivains ساعة كل شيء mais ils sont pas motivés. Ce que je reproche سعينا راه الفغي وسعنا لو فغي باش كان اظهرن فهمن خاصة يمكن سورتو لي جون تورا خاصة تصل الفهمة تصفر بذ كيلولون قبل لانديبوندونس ابخي لانديبوندونس اخرانا كوك فهمنا كوك سي توس دي انتيلو اكن مالان Il parle très bien le français, il parle très bien l'arabe, il parle très très bien l'anglais. Oui, tous les années 90 هكا وين تا وين يغران وين يفهمن. رزقي نلا نتمسلاي لو هم امذانا وهمن باللي فهمن اي غير بيسك من كل ثغاوسات لا جاري فاسل يعني ما يسعى ثكتي يبغى يفهم ثغاوسات يروح هذه رزي اذياف يعني تغاوسه ياكي يعني تجهزاسن من كل تغاوسات سهل باش نوض غير ستين بروبليم داكسيسيبيليتي ثورا يعني من كل امذان ينجم اذياوض فايدين يقراك اي غير اذغريخ juste un truc juste un exemple زيك نكوني سمنغا نكوني la calculatrice elle n'existait pas ليش كالكولاتريس لا تابل دي ملتيبليكاسيون لا تابل دي ملتيبليكاسيون نسعى لي جوتون نسعى لي بوشات نخدم لو كالكول مونتال يدنا ولا انت فاضي في لونيفرسيتي كسسنا كالكولاتريس راح كتخمني او موين سوستراكسيون لا ملتيبليكاسيون سون لا كالكولاتريس اي سون بيردو كنا مازال قراينا غير كنزكنا مازال قراينا وهمن باللي فهمنا رزقي نعم نوثني أين أغديوسان نكوني يوعر نوثني وسازن دي سهل et le contraire est valable c'est-à-dire نكوني l'accès à l'internet l'accès aux réseaux sociaux إلى وقت نينا وكذا سمي ساعة 20 سنة 30 سنة 40 سنة المذ من بوكانا خاصني 15 سنة هذا كان كلا ويكي الوقت نكون ولا شيء مي نظمع نشغل ذين يظن نشغل صغاري منا نسفهمي منا نتزن نزرب اللي نحفظ ديجا نتشرافي منا قسمي للمشطوح ما تشمث ولا راونا عند دنان يصمد كنا سنين يحبا عند دنان يحبا كنا سنين يصمد يا قسمي اللي غدا مشطوح واجي ما يبوي فلا كل اسمي اللي غدا مشطوح ماضي اسهم زوار بالك وما نعرف والله باش في بوي ثلاثي فردان فوالا مي بوتيتر دو فوا سي شفيق كان يقاري اسمها ثوض 16 سنه برك الرويش تشوب اللي peut-être il le pensait pas بالك في تخميم راه دينا ولكن كاين الوقت اللي ديجا ني قويد اللي ومن سوينا كني دينا دونك تكشرا كنا في منيو et là comme moi mais j'ai pas eu la chance d'aller plus loin dans mes études وروح غير من بعد القرايه مي قول لا غير الرغد صار وينك نغري غير الى كول ولا لي زيكزومبل لا فاميلنا الله يبارك ورحنا من بعد كل mais aujourd'hui c'est des pour moi c'est des gens ils se reconnaîtront العباد جبرناك يدمسرين sur n'importe quel sujet développé l'un d'eux est très cinéphile en 65 يقرأ فرنسا وليش ذا مش ساعة يقرأ يسيقي il a travaillé dur il vient de prendre sa retraite c'est quelqu'un d'hyper intelligent يوني يحرش مليح. Pourtant il sert la culture de l'écrit et de la lecture mais ça de Louis voilà. Louis très développé et le cerveau qui fonctionne à 400 à l'heure mais voilà aussi des phénomènes qui réussissent c'est le vrai nid la volonté l'ambition chose que d'ailleurs il خصن شطح المزينه تورا فوالا كيف دينا بمثلنا غرسقا هذا الصح هذا هو العالي لكن كدينا اتصل لي جان جينيراليز با كل لي جان كيف لي جان كي سون موتيفي
Il y a des gens qui ne sont pas motivés. سعان البغي. Voilà. Même qui même des lycées, l'université, kiff. Au lieu de creuser leur ménage, de chercher quelque chose, directement. C'est un papier collé. C'est-à-dire وفغانا راه عندك وتكنا العتبي ما نسن باش كنا تفهمنا غادا غرانا كي دينا خصن تاسك خصن كمان ثورة يعني نقص عشروس نفهم اشو قلان وما نقيم التثلاي اشو قلان يعني ونتفكرها مي نروح غير اللي بيان في دو لا ليكتور يعني وين الفايده اشو الفايده ديال التغرض